السلام عليكم، مساء الخير عليكم. نرحب بكم في قناتي. فوالا اليوم راني جبت لكم واحد المشتريات شريتهم، عجبوني بزاف وحبيت نبارطاجيهم معاكم باش تشوفوا معايا، واذا حبيتوا تشتروا كيما هادو اذا عجبوكم بيان سور. فوالا انا هنا عندي طواجن تاع المراركه شابين بزاف، نقدروا نطيبوا فيهم. هاوليك واحد كبير ولا نسربيو فيهم برك، واحد صغير. فوالا بهادو لي دو كولور شحال شابين، شوفوا فيغ بيستاش والكري من الفوق. فوالا هذا واحد كبير كما كتشوفوا، هذا دار 125,000 1250 دينار، خلصتو 1250 دينار، وهدايا خلصتو 500 دينار. جاوني شويه رخاص ماشي غاليين بزاف، قلت ولا غير نديهم. ومنا عندي لي بول تاعهم وطباسات ديالهم. شوفوا هنايا الطباسه درت لي ميلونج بيان سور، يتباعوا بالحبه، وقدرت نشكل لها سيرفيس، ان جولي سيرفيس كما كتشوفوا. فوالا الطباسه هادوما يديروا 12 الواحد. شوفوا في لي دو كولور، في لي غري وفي الفيغ بيستاش. وهادوما لي بول تاني يديروا 10,000 الواحد. شوفوا شحال شابين، عجبوني بزاف، حبيت نبارطاجيهم معاكم، قلت بالك تشوفوهم يعجبوكم وتشريوهم. Voilà. Voilà, ils sont fins, ils sont jolis. Oh, c'est vraiment joli. تحضر فيهم ولا تقدمهم ولا تحطهم في طابلة، يشبحوا فريمون الطابلة تاعكم. فوالا كما كتشوفوا هنايا راني درت لكم اون بتيت ديمونستراسيون باش تشوفوا برك كيفاش يجي السيرفيس هكا، سورتو في رمضان نسربيو فيهم. هذا نسربيو فيه كاش طاجين، وهذا كاش فلفل حلو. ولا شوفوا لي بولو طباسه كيفاش يجوا شحال شابين، سورتو بالميلونج تاع لي كولور. انا عجبوني بزاف هبلت عليهم، كل ما شريتهمش ما نكونش مليحه. فوالا هنايا كيما كتشوفوا نوتر سيرفيس في الابيض بلون، كولور بلونش، مزوقين في طرفهم هكا بالدوغي منا. شوف كما كتشوفوا كامل فيه 6 بلا كيما هكا. لي بلا هادو سامبل نوريلكم. فوالا فيه 6 بلا هكايا و 6 هكا صغار، بتي بلا صغار، و 6 تاع لي زاسيت كروز هكايا، لي زاسيت هكا كاري كروز، و 6 تاع لي بول تانيت. فوالا دونك شاك عفسه فيها 6 بياسات، و تاني زوج مطبعسه الكبار هادوما. فوالا شوفوا شحال شابين، يدوا لا كونتيتي بامال. فوالا ستلون كيسان هادوما، كيسان ديال الباسون. شو 90 دينار الواحد، جبت منهم 6 باعوا بالبياسه. والسيرفيس هدايا كامل جاني 3800 دينار، ميم با 4000 دينار، جاني رخيص وشباب ثاني، سورتو في لي اوكازيون ميم لينا بيان سور شباب بزاف. عجبني الدوغي تاعو هكا اللي راه مزوق به، ماشي من اللي يتنحاو. فوالا ان شاء الله يكون عجبكم. هاوليك الو راني حنقدم لكم هنايا مشتريات واحد اخرين، با د سيرفيس مي بلوتو دي تروك فيسان هكذايا. الو هنا عندي دي فيغين، شوفوا تاع لي ديسير دو لا مارك لومينارك، عجبوني شغل سو ان بو ديفيرون. فوالا 6 جاو 6 في البواطه تاعهم، داروا 85,000 نورمالمون ولا 95,000، ما شفتش اكزاكتومون. عندي هنايا دي مول غراتان صغار انديفيدويال، شوفوا شحال شابين، عجبتني لا كولور تاعهم. فوالا جبت منهم 6 بيان سور كالعاده، وخلصتهم نورمالمون 12,000 الواحد، 12,000 الواحد، 12,000 الواحد. عندي هنا دي مول غراتان، شوفوا خلصتو 45,000 هدايا.
لي سوليد. واحد اخر هنايا سالادي ترانسبارون تاع لي بريباراسيون تاع تقدروا توتيليزيوه في كلش، وتقدروا تاني توتيليزيوه في الفوغ. فوالا هدايا خلصتو 35000. فوالا هادو المقالي اللي شريتهم. هادي سي سوتوز، مقله سوتوز، اون بوال سوتوز، شوفوا ثقيله بيان و سوليد، تقدروا طيبوا ما فيها دو بتيت فيوند هكذايا اون صوص، c'est-à-dire دو بتيت صوص هكايا كوم اون بتيت مارميت. فوالا هذه مقله سوليد فانيت، عجبتني لا كولور تاعها، عجبني لو ديتاي هذايا تاعها، شوفوا دي تيت شوز يعجبوني. وهذه هي لا سوتيز، عجبني لا كولور تاعها، لو غري هذايا شباب بلس لورانج هذايا تاعها، شفتوهم. فوالا المقله كيما قلت لكم كبيره شويه بور لا غروند كونتيتي. ونولو المقله هذه تاع لي كريب. فوالا كريبيير كيما كتشوفوا، لي فين لي ماس مليحه تانيت، جربتها ديجا. هادية خلصتها 95000 95000. و لا سوتوز هادية سيتي نورمالمون 120000 ا بوبري 120000، وهادية سيتي ا بوبري دون الميم بري هادو زوج. فوالا عندي سيري دو كاسرول هنايا بدلت، عييت من لونسيان سيري تاعي. شحال وراهم البري هذاك 330000، هاوليك 3300 دينار، 330000 اللي خلصتهم. كيما كتشوفوا كاين صغيره خلاص تاع نص لتر نورمالمون، وراهي غرادوي لداخل، شوفوا وراهي مكتوبه الحاسونه مكتوبه لداخل لا غرادوياسيون. هذه اللي كبيره عليها، هذه اللي كبيره على هذه، ولا بلو غروند. فوالا دونك اون سيري دو 4، سيري دو 4 تاع الصارم. ونجوزو الحوايج تاع الحلوه، لي زونطرمي لي طارت. فوالا جبت هدايا اونطرميرون، خلصتو 450 دينار، 450000. هادو لي مول تاع لي طارت فورم روند وفورم ديال لو كور. هذا خلصتو 32000، هذا ما شفتش شحال بوبري 35 40. وهادو مال لي مول اون سيليكون، شوفوا لي فورم اللي جبتهم بلوس هذا تاع لونطرمي كاري. فوالا هادو مال لي 3 مول اللي عجبوني هاد الخطره. فوالا عندي هكذا، شوفوا شحال شابه هاد لا فورم، لو مول ديال لو كور. فوالا وهاد لو مول، وعندي هادو لي مول ديالي تاع لي طارطولات. شوفوا جبت لهم شويه برك نجربهم. هادو خلصتهم 70 دينار، هادي اون سيليكون هايليك كيما هادو. هادي خلصتها 70 دينار 7000، وهادي ما شفيتش، هادي او مكتوبه هنايا 45 دينار، 45 دينار الوحده. فوالا الوغ ان شاء الله يكون عجبوكم، والى اللقاء ان شاء الله. بقاو على خير، وما تنسوش ديروا لي ابوني والجيم pour plus de vidéos ان شاء الله. صحه، بقاو على خير.